من سنة اتصل فيني صديق عشان نلقط نحلة استقرت قدام بيته، بس لقطها أنجأ كانت تعبي 3 براويز، بس مع الاهتمام كبرت لتقريبا 13 برواز، وكبر جيشها كمان وصارت عم بتجمع عسل. حتى صحة الملكة لا بأس فيها، عم بيكون في شوية فراغات بالبيض عشان كبرت بالعمر. صراحة أول ما لقطتها هملتها، بس مع الاهتمام صارت من أقوى النحلات اللي عندي، وإن شاء الله السنة الجاي بنقطف منها ونعطي حصته لصديقي. يعطيكم العافية وتابعونا للمزيد.